Coucou سلام، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. انا ça va الحمد لله يا ربي. كالعادة والعوايد toujours ندير possible تاعي باش ننظم وقتي وباش نحط la vidéo تاعي في وقتها. Toujours نحطها retard بشهر ولا شهرين. رمضان الحق علينا وهذا وين بديت نستف في روحي وراني نمونطي في la vidéo. المهم خصني شوية تشجيع وشوية دعم بالك نولي نكوراجي روحي بكم. المهم اليوم راني دايتكم لولاية البليده، نعميه البليده والشريعة ولاد الشفه والرويسو اللي فيها القردة. كيما راكم تشوفوا هنايا ريزيرفينا في l'hôtel 3 étoiles، هاد l'hôtel convention مع عمل الزوج. كما راكم تشوفوا راني نوريه لكم، صحابات ال groupe يفهموا هاد l'hôtel تاعش انا نوري لكم هنايا، وصحاب ال groupe يعرفوا هاد l'hôtel تاعش. نوري لكم كاع les détails. كما راكم تشوفوا هاد la chambre فيها بلازما، فيها فريجيدان صغير، دوش حاشاكم و toilette bien sûr، و la chambre كما راكم تشوفوا la chambre طل. دوك نوري لكم علاش طل على espace vert مليح. كما راكم تشوفوا l'hôtel نقي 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 بزاف بالبزاف. كما راكم تشوفوا هنا وين يطل واحد المنظر الله الله. كما راكم تشوفوا هنايا شغل الشريعة راهي فوق هاد l'hôtel. احنا الشريعة رحنا لها غير بالتليفيريك، شغل حدا l'hôtel يا ربي 2 دقائق تمشينا وركبنا تليفيريك وطلعنا للشريعة. انا التلج شفته مرة واحدة في حياتي، كنت صغيرة صغيرة صغيرة، اما لكن حلمي نشوف التلج وانا كبيرة. مزية تحقق هذا الحلم ورحنا شفنا التلج. كما راكم تشوفوا هنا رانا عند في les détails تاع la chambre. تحياتي لبنات ال groupe. المهم انا كما قلت لكم نتمشوا 2 دقائق ونروحوا نركبوا التليفيريك. كما راكم تشوفوا جاي هنايا، جاي في ولاد يعيش، الا مانيش غالطه يا ربي الا ما خانتنيش الذاكرة، parce que شوية ما نعرفش بلايص، راكم عارفين اول مرة نروح البليده وهكا وشوية حفظت شي بلايص باش خاطر الجاية نجي نتغول عليكم باللي نعرف بلا ما نسقسي. المهم كما راكم تشوفوا هنا التيكيات يديروا 8000 للواحد، زوج 16000. كما راكم تشوفوا هنايا الطلعة تاع الشريعة، كما راكم تشوفوا كاع البليده كي complet، تشوفوا الستاد تاع مصطفى تشاكر تشوفوها كاع، وتحتكم كما راكم تشوفوا السكاني والبنيان. المهم منظر شباب، كل ما تطلعوا كل ما يزيد المنظر يزيد يولي شباب حتى تشوفوا الثلج. المهم هنا الوقت تاع التليفيريك درناه بالك واحد 35 minutes هكا، imaginez من l'agence تاع تليفيريك حتى للشريعة طول بينا بزاف. هي ماشي طول بينا بزاف، هي هذيك هي الطريق زعما ما دار retard ما خلاونا في السما الفوقها ما والو، هذيك هي الطريق. كما راكم تشوفوا بليده هنايا نصها كاع يبان، ها راه مصطفى تشاكر. l'hôtel جاي شوية قريب ليه، ماشي بعيد بزاف، تقدروا تمشوا له. هنا الحاجة اللي ماشي مليحة، كي تشوفوا في هذاك الزاج تاع التليفيريك تلقوه مخرمط، تلقوه كاتبين فيه. هذه الحاجة اللي ماشي مليحة، هذه الشعب ماشي منظم، الشعب ماشي normal. تلقوا كاع الكتبات كاتبينهم، ال Global Plus. المهم هنا في الوسط كي شغل قبل ما نوصلوا عنده terminus، ولا كي نقولوا حنايا ماشي terminus، كي شغل نقولوا arrêt، يحط في النص، ننزلوا نعاودوا نركبوا تليفيريك واحد اخر باش نروحوا للشريعة، وبال ticket الاول بلا ما تزيدوا تخلصوا. كما راكم تشوفوا هنايا الثلج بدا يبان، شغل ما راش مغطي كيما الفوق تاع الشريعة، راه شوية شوية الفوقه علامة. واحد المنظر الله يبارك، بلادنا شباب بزاف. واخيرا وصلنا لجبال شريعة، كان حلمي نروح لها والحمد لله تحقق الحلم. كما راكم تشوفوا شباب بالبزاف الله يبارك ما شاء الله سبحان الخالق. دوك تاني ندير بكم دوره كاع الشريعة، نخليكم مع موسيقى parce que هدرت بزاف. وهاد les bungalows اللي شفتوهم يكروهم من 12,000 لليلة، تلقوهم من 12,000 حتى ل 14,000 15,000 على حساب les chambres وعلى حساب المنظر. هنا كيما راكم تشوفوا منظر شباب بزاف، هنا وين يتزلجوا بهذيك الزليجه والله ما على بالي كي يقولوا لها. المهم انا تاني هذيك لعبت فيها، ما خليتهاش في خاطري. normalement 30,000 نص ساعة، او عاود ولينا ال retour تاعهم على الربعة شغل يبدا يطلعوا تليفيريك، والخمسة يحبسوا. هنا رحنا كلينا بيتزا تاع البليده شابه بزاف اللي يجي فيها القزبر من الفوق، كليتها زوج خطرات هنا وفي واحد الحانوت واحد اخر. وهنايا غدوه من داك، تقهوينا هنايا في l'hôtel، وعاود رحنا للشفه عند وين يبيعوا les fauteuils و les chambres و les tables. الحاجة اللي ننصحكم بها كي تروحوا البليده ما تروحوش في ال week-end، parce que تلقوا الغاشي بزاف وال circulation بزاف والتليفيريك طايحة عليه كيما قالك طايح اكثر من نايض. حنا رحنا normalement بثلاثة ولا لي 4، المهم الناس قاع تقرا ما كاش الغاشي، فوتناها علامة. هنا نروحوا لبلديه الشفه اللي وين يبيعوا les tables و les chambres و les fauteuils. كما راكم تشوفوا شفنا كاع هذيك الطريق كاع هذاك البولفار درناه، ما شفتش حاجة عجبتني parce que كانوا عاجبيني هذوك les fauteuils اللي جايين genre L، ما كانش. لقينا غير كيما هادو تاع هادو ما نكذبش عليكم ما نبغيهمش، من الكرعين تاعهم جايين ماشي solides، يتهرسوا، عام عامين زعما يتهرسوا لك ما تخميش. المهم هنا شفنا les fauteuils كيما قلت لكم، والاسعار كانت غالية بزاف ماشي كيما نشوفو في الفيسبوك، زعما. صوالح رخاص وكذا، ما هذيك ما كايناش منها، ما شفتهاش تما. وزيد سقسيناهم على la livraison، قالوا لنا normalement 1,300,000 لبلعباس، تسمى بالبزاف. نروح نشريها من وهران ورخيص، surtout من la foire تاع مدينة جديدة يحطوهم، كي يديروا هذوك المعارض تاعهم يحطوهم، وتاني رخاص و la livraison تجيك رخيصة على البليده. المهم هنايا رحنا لل ruisseau عند normalement، الا مانيش عاقلة شفه القردة هكا يسموها، القردة هنا منهم وعليهم، ما تامنوش عقلكم، وين ما تدوروا تلقوا قرد. المهم هاد البلاصة عجبتني بزاف. تاني هنا كي شغل التلج ما يلحقش، التلج راه كاين غير في الشريعة وما يدوبش، زعما يطول باش يدوب، ماشي كيما البلايص الاخرين. المهم هنا هاد الماء والله ما نكذب عليكم الا حلو ولا مالح. المهم كما راكم تشوفوا البلاصة شابه بزاف، الله يبارك. نشكر الزوج اللي داني وحقق لي الحلم تاعي، الله يحفظه ان شاء الله. كما راكم تشوفوا انا نخليكم مع موسيقى parce que على بالي هدرت بزاف. عندهم حديقة حيوانات صغيرة اللي فيها البط والأرنب كما شفتوا في la photo، وهنا les tables مع les chaises وين يريحوا العائلات، تاني بلاصة شابة. هنا الحاجة اللي ماشي مليحة هنايا ال réseau ما كانش. انا هاد الخرجة هادي تاع ال ruisseau ما استغليتهاش à l'aise parce que كانت عندي خدمة وشغل ما كاش ال réseau. قلت انا غادي كي نطلع نزيد نكمل خدمتي، اما اللي كي طلعت ال réseau ما كانش، يا ربي قعدنا واحد نص ساعة ولا عاود ولينا على جال الخدمة. معليش كما راكم تشوفوا حتى وين يلعبوا الصغار. انا ننصحكم بهذه البلاصة، اللي يروح للشريعة يروح يزيد يكمل لهذه البلاصة. هنا كما راكم تشوفوا لقينا واحد كي يقولوا له عمي الاخضر، وقيله عمي الاخضر، المهم يعرفه الزوج، parce que الزوج كان يخدم هنايا وتلاقاه صدفة. اما اللي مسكين وصلنا ودار بينا دوره وقعد يورينا البلايص وخلص علينا قهوة، الله يكثر خيره، وعاود ردنا. انا نقول لكم مليح كي ديروا المعارف في الولايات. انا سقسيت بزاف صحاباتي اللي نعرفهم في ال groupe يسكنوا في البليده، وراوني شي بلايص زعما نصحوني، الله يعطيهم الصحة. هنا هاد الكافيتيريا جاية في ال ruisseau اللي كنا فيها دروك، كما راكم تشوفوا بلاصة شابه بزاف، جاية تقليدية. هنا كما قلت لكم ما كانش الغاشي، و même هنايا كنا في الصباح كانت جوايه 11 ولا تما صورت à l'aise في غردي، ما حكمت لا ناس لا والو، وانا هذه الحاجة اللي نبغيها. المهم هنايا في الفطور انا هنايا demandé ت plat مرقاز، وصلني مرقه مرقاز ما فهمتش علاش. المهم كان هاد الطبق كان شباب بزاف. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنسونيش ب abonner و j'aime وتفعلوا الجرس، وكما قلت لكم شوية تشجيع وشوية دعم باش نولي كل بلاصة نروح لها نصور. المهم نتلاقوا في فيديو جديد وبالك في ولاية اخرى ان شاء الله. تهلاو في روحكم، سلام.